عشاق ال balayage وعشاق الاشقر، ارواحوا نسحقكم كامل هنايا. جاتنا الزبونه هذه شعرها كيما راكم تشوفوا يشبه الياغورت تاع بنينه، وقالت لنا حبيت ترجعوني blonde. ما يكون لا خاطرك يا مدام. وكالعادة الحاجة الاولى نبداو بها هي نوجدوا ال produit اللي رانا رايحين نخدموا به، واخترت هدايا Miss Clair اللي راهو رايح يطلع لي حتى ل 10 درجات. وهذه الخطرة استعملت اللون الاسود، وال balayage على بالكم بلي ياكل بزاف ال produit ماشي كيما les mèches. لهنا فرغنا في ال bol ودرنا له تانيك مسحوق البروتين اللي راهو رايح يحمي لنا الشعر من الصباغات، ونفرغوا la quantité اللي رانا رايحين نخلطوها مع ال Blondor ونزيدوا لهم شوية تاع l'oxydant، نخلطوهم كامل كيف كيف. وهذا هو اللون تاع ال produit اللي رانا رايحين نخدموا به. دوكا لهنا نبداو في la séparation تاعنا باش نديرو البالياج. لهنايا رانا نسيباريو كيما راكم تشوفوا في الرقيق. لهنا نديرو ال crépage تاعنا شوية، ما حبيناش نكثرو crépage لانه راهي حبات يكونوا vraiment chargés، وهذاك الصفر اللي راهو من تحت هذاك ما نتوشيوهش، هذاك نخلوه كيما راهو. ودوكا رانا رايحين نزيدو الخصلة اللي راهي فوقها بنفس الطريقة، نديرو ال crépage ونزيدو نديرو application غير من فوق، وهذاك التحتاني دائما نخلوه ما كاش كامل كيفاش نقيسوه، لان لو كان رانا رايحين نقيسوه الشعرة هذيك راهي رايحة تتعب لنا بزاف. donc voilà نديرو application نص. والحاجة صعيبة في البالياج كي نديرو l'application هذه تاع نص نص، واللي موالفين يخدموا البالياج على بالهم مش قصدي. الخدمة هذه vraiment vraiment تعيي، ما كاش كيما كي يجيك شعر يكون صافي، l'application راهي رايحة تجي سهلة فيه. وهنايا شوفوا راهو بدا يطلع لنا وتحصلنا على درجه السحب اللي كنا نحوسوا عليها بلا ما نقيسو هذاك التحتاني. غسلنا الشعر وسلكناه، دوكا درنا له ال rinçage، ما طولناش به، خليناه 15 دقيقة هذا ما كان. وفي الاخير البنات هذه هي النتيجة النهائية اللي تحصلنا عليها، رجعناها blonde كما كانت حابة ودرناه لها chargé. déjà يماها لهنا قاعدة غير تعيط لها باربي. وكما شفتوا التحتاني كنا ما مسيناهش كامل.